السلام البنات، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنقدم لكم واحد لاطارت كلاسي او شوكولا كتجي خطيره. خليكم معايا. اول حاجه غنبداو بها هي الكريمو اللي غيكون وسط لاطارت. غنحتاج فيه هنايا 100 غرام ديال القشطه الطريه، عندي هنايا 50 غرام د السكر، 2 اصفار البيض، عندي هنا 110 غرام ديال الزبده فاني، وعندي هنايا 5 غرام ديال الجيلاتين. اول حاجه غناخد هذيك 100 غرام ديال القشطه الطريه نديرها تسخن، العافيه تكون شويه مهيله صافي. غنديرها تسخن صافي. غادي ناخد هنايا غندير واحد شويه د الماء على داك الجيلاتين باش تنفخ، وإلا كان عندكم اوراق راه غتفزقوهم باش يرطابوا. هنا غناخد واحد الاناء غندير فيه داك 2 صفار ديال البيض مع السكر والفاني، بالنسبه للفاني انا درتو مع لاكريم، وصافي غنخلطو مزيان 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 حتى يذوب داك السكر على ما تسخن ليا لاكريم ونزيدها عليه. دابا غادي نزيد داك لاكريم هكاك سخونه، وانا كنزيد شويه بشويه وكنحرك باش ما يخسرش البيض. غادي نرجعو للكاسرونه، نخلط مزيان وغنرجعو للكاسرونه وغنحطو فوق البوطه وغنخليه هذا كيعقد، وكنحاولوا نردو معاه البال لان البيض بالزربه كيطيب. ما خصناش نخليه حتى كيدير لينا حتى كيولي بحال الا الحليب خاسر. خصنا نحركو غير تبدا غطلع الغليه فيه وكنحيدو. هذه هي لا كريم انجليز. باش كنجربوها واش ناجحه كنديرو المعلقه في وسط الخليط وكندوزو فيها صبعنا. الا ما تلاقاش داك الخليط معنى انه راه مزيان، راه واجد. صافي كما قلت لكم هذه هي الطريقه باش كنعرفوا لا كريم راه واجده. غادي نحيدها وغنديرها في واحد البول، غنخويها في واحد البول باش تبرد مزيان. ولكن قبل غندير فيها داك الجيلاتين اللي كنت مفزكه باش يذوب في ديك السخونيه ديالها. عاد من بعد غادي غنغطيها بالسلوفون وغنخليها تبرد باش نخدم بها، اولا باش نزيد عليها الزبده خاصها تكون بارده. صافي غندوب داك الجيلاتين فيها وغنغطيها ونخليها حتى تبرد. عاد نرجع معكم. صافي هنايا بعد ما بردات غادي نزيد عليها الزبده، اللي تكون شويه رطبه، وغادي نطربها مزيان مزيان مزيان. صافي كنضربها حتى كتنسجم مع الزبده مزيان مزيان، وكنجيب واحد غادي نطربها مزيان حتى تنسجم، وغادي نرجع باش نوريكم كيفاش غنقادها في العمول. صافي من بعد ما غادي تطرب مزيان غادي نجيب واحد الاطار اللي غادي ناخد القياس ديالو. هو خاصو يكون صغر ب2 سنتيم من القياس الكاطو. غادي ندير له السلوفان من التحت، غنغلفو مزيان بالسلوفان. غير الشرط ان داك السلوفان نجبدوه مزيان ميكونش مكمش. وصافي غناخد داك الخليط غادي نزيدو نتوما كما كتشوفوا مصوبه. ضروري كندير تحت منه شي طبسيل ولا شي حاجه، وغادي نفرغ فوق منه داك الخليط. غنغطيه بالسلوفان وغادي نديرو في الثلاجه خصو يبات ليله كامله. يعني هذه هي اول مرحله كنديرو في هذا الكاطو هذا. صافي غندخلو للكونجيلاتور غادي نخليه يبات، وغادي نرجع معكم باش غادي نوجد بسكويت داكواس اللي غادي نديرو هاد المره بالكاكاو. وبالنسبه للبسكويت داكواز بالكاكاو غادي نحتاج فيه 95 غرام ديال بياض البيض،
غنحتاج 65 غرام د السكر الثقيل، 35 غرام د السكر سنيده. غادي نحتاج 60 غرام ديال بودره اللوز، تقدروا ديروا بودره الكوك. بالنسبه للطحين غادي نحتاج 12 غرام د كاكاو مر و 12 غرام ديال الدقيق. وغادي نشوفوا طريقه التحضير. اول حاجه غادي ناخذ داك البيض، غنديرو في واحد الاناء، غادي نضربو مع رشه ديال الملح، غادي نضربو شويه حتى كيرغوي، وكنزيد داك السكر سنيده على 2 مراحل، وكنضربو حتى كنحصل على ميغانك. ملي غادي نحصل على ميغانك غادي نرجعو باش نكملو تتمه الوصفه. صافي بعد ما كنحصلوا على منقار العصفور غادي ندوز باش غادي نغربل النواشف. اول حاجه غنغربل السكر ثقيل، كنغربلوه مزيان لان كيكونوا فيه كويرات. وغنغربل كذلك بودره الكاكاو مع الدقيق. بالنسبه لبودره اللوز بلا ما نغربلها لان ديجا مغربلاها، غنزيدها حتى هي على الخليط. صافي وغادي نزيدها على 2 حتى 3 ديال المرات على داك الميغينغ، وانا كنحرك من الفوق لتحت باش ما يهبطش ليا البيض. بالنسبه للوز تقدروا ديروا بودره ديال البندق، وتقدروا ديروا الكوك مطحون، تقدروا تستعملوا داكواز بالمذاق الكوك. صافي نبقى نزيد شويه بشويه وانا كنخلط من فوق لتحت حتى كنحصل على خليط كيكون خفيف شويه، وغادي نرجع معكم باش غنديروا في الطاوه وندخلوا الفرن. صافي بعد ما حصلت على هذا الخليط هكا ما كيكون ما ثقيلش بزاف وما خفيفش بزاف، غادي ناخذ هنايا واحد لاطه اللي درت فيها ورق الزبده اللي رسمت عليه القطر ديال الدائره اللي غادي نستعمل، وقلبت بطبيعه الحال الورق اللي ستيلو من التحت. درت الخليط ديالي في جيب الحلواني وغادي نقادو في اللاطه وندخلو الفران يطيب. ما كياخذش بزاف ديال الوقت، راه دغيا كيطيب، ما نخليوش حتى ينشف. يعني خصنا ضروري تبقى فيه داك التعليكه لان ما غنسقيوه ما هو حتى شي حاجه، هو كيجي معلك. صافي غنقادي الوجه ديالو وغندخلو الفرن، غياخذ ليا تقريبا قسمين. ما غاديش يفوتها لان دغيا كيطيب على حسب عود الفران، كل واحد والفران اللي عنده كيفاش داير. خليكم معايا ما تمشيو فين. صافي بعد ما قاديت لها الوجه ديالها غادي نخبط شويه داك الطاوه فوق سطح العمل باش كيتساوى داك الوجه ديالها. كتدخلها الفران كطيب. هنا راني جبدتها بعد ما طابت، كنقلبها بموس، ما خصهاش تكون كتلصق. صافي غادي نجيب باش غنوجد الطربقه المقرمشه اللي غادي نحتاج فيها 70 غرام د الشكلاط مع 50 غرام ديال الفويتي، غنخلطهم وغادي نسرحهم فوق داك البسكوي. وصافي غندخلو الثلاجه ونخليه حتى يقبض راسو باش منين نبغي نخدم به نلقاه واجد. بالنسبه لاكريم اولا لاموس غادي نحتاج لها هنايا 360 غرام ديال القشطه الطريه، 4 ديال اصفر البيض، عندي هنايا 50 غرام السكر، وعندي 4 ديال الشوكولا تكون نوعيه جيده يكون فيها اكثر من 55% ديال الكاكاو. وغادي نحتاج ل4 ديال الحليب اللي ها هي دايرها انا في كاسرونه، غادي نديرها باش تسخن. لينا 4 ديال الحليب غنديرها باش تسخن، باش غادي نوجد واحد لاكريم انغليز واحده اخرى اللي هي غنوجد بها لاموس وشوكولا. غندير الحليب يسخن اول حاجه، وغادي نخلط داك صفر البيض مع السكر. ندير 4 ديال صفر البيض غنخلطهم مع داك السكر،
غنخلطو مزيان حتى يذوب شويه داك الحبيبات السكر على ما يسخن الحليب باش نزيدو عليه. صافي هنا غنخلط غير هكا بالفوي ولا بالخلاط اللي يداوي. بالنسبه لداك الشوكولا غادي نقطعو قطع صغار وغادي نديرهم باش نخليو يذوبوا على ما توجد لاكريم. الحليب هو سخن، غنزيدو تدريجيا شويه بشويه باش ما يخسرش ليا البيض حتى غادي نزيدو كامل، ومن بعد غنردو للكاسرونه يطيب. صافي دابا غنردو للكاسرونه وخاصني نرد معاه البال باش ما يطيبش ليا البيض بزاف. صافي هنايا قطعت الشوكولا وجدتها، غادي نديرها تذوب. ها هي ذوبتها. غادي ندير دابا غادي نزيد عليها داك لاكريم اللي وجدات حتى هي كنقلبو بنفس الطريقه ديال لاكريم اللي وجدت الاولى، غير هكا على المعلقه كندوزو صبعنا. الا كان ما تلاقاش الخط معناه انها واجده. غنزيد دابا داك الخليط واخا تبدا الشكلاط يبدا يتقل لكم ما تخافوش لان غادي تطلق من بعد. في هذه المرحله بالنسبه لي مثلا غياخد الكاطو غيدي لشي بلاصه، يعني مثلا غيدي لعند شي حد اولا غادي بالنسبه للناس اللي كيخدموا لي كوموند يعني غادي تخدموا وغتعطي تديه للناس، يعني غادي يمشي داك الكاطو خصو يعني تخاف انه يذوب لانه كاطو كلاصي. كديروا فيه واحد 2 وريقات ديال الجيلاتين كتكونوا فزكينهم فاش يوجد داك لاكريم في الاول كتعصروهم وكتزيدوهم فيه غير باش كضمنوا داك الكاطو ما يذوبلكمش هكا اللي كنتو غتنقلوا به. وصافي هذا ما كان غنخلط مزيان هذا الخليط وغادي تينسجم مزيان وغادي نرجع معكم. بعد ما حصلنا على خليط اللي هو متجانس وخفيف كما كتشوفوا راه لامع، غادي نخليه دابا على جنب باش يبرد لانه راه مازال سخون. وغادي نطلع لاكريم. بالنسبه لهذيك لاكريم غادي نطلعها غير شي شويه مي مونطي، ما غاديش نطلعها نيشان شونتيي باش تجي سهله في الخدمه. صافي هذا هو القياس ديالها كما كتشوفوا راه خفيفه. غادي نبدا نزيد عليها داك الشوكولا ولا كريم اللي خلطت. غادي نزيد غير شويه بشويه. اول حاجه غنزيد شويه هكا على داك الشوكولا وغنخلطو مزيان وعاد غادي نرجع كلشي في هاد البول هكذا الكبير. صافي وغنبقى غير المهم هو ان نخلطو من التحت للفوق باش داك لاكريم ما تهبطش. صافي هنايا راه النهار الثاني، يعني هاد لاكريم رانا موجداها يعني بليله قبل كما قلت لكم. هي والبسكويت كنوجدهم في نهار والغد ليه عاد كنوجد لاموس ديال الشوكولا باش كنمونطي الحلوه. انا غنحاول نحيدو من هاد الاطار لانه هو اللي غادي نخدم فيه. انا غنخدم الكاطو ديالي بالمقلوب وانتم غادي تشوفوا الطريقه. نرقب راسو مزيان. صافي من بعد ما كنحيدو من المول غادي ناخد داك الاطار غنمسحو غنعاود ندير له السلوفان من جديد. غنحطو فوق شي صينيه ولا شي طبسيل نثبتو مزيان باش غادي نبدا نمونطي الحلوه ديالي. بالنسبه لهنايا غادي ناخد اول حاجه لاموس هي الاولى ديال الشكلاط
غادي نخوي نصف د الكميه، حيت داك الكريمه بالفاني غادي يجي في الوسط. هنايا كما شفتوا لاموس خفيفه، غادي نقاد ليها الوجه ديالها هي الاولى، صافي. وغادي نحط داك الكريمو ديال الفاني في الوسط، اللي هو هذا. عقاب راسو ما تخافوش منه. غادي نقادو مزيان، نبرك عليه شي شويه باش يشد بلاصتو، باش ما يكونش الفراغات بينه وبين لاموس. صافي. وغنزيد داكشي اللي باقي ديال لاموس غادي نزيدو من الفوق، غنزيدو كامل داكشي اللي بقى. صافي. غادي نزيد دابا لاموس اللي بقات ليا كلها، وغادي نقاد ليها الوجه ديالها مزيان. ومن بعد غادي نجيب داك البسكوي اللي درت فوق من ديك الطبقه المقرمشه اللي كنت دايره بطبيعه الحال في الثلاجه، غادي نجي وغادي نديرو من الفوق. بطبيعه الحال ديك الطبقه المقرمشه غادي تكون من التحت، لان غادي تجي في الوسط ديال البسكوي، والبسكوي غادي يجي من الفوق. غادي نقاد ليه الوجه ديالو، غنخبطو هكا واحد جوج خبطات باش كيتعمروا كاع الفراغات، وغادي نغلفو مزيان بالسلوفان، وغادي نخليه في الثلاجه ولا نخليه في الكونجيلاتور على الاقل 6 السوايع. وإلا كان عندنا الوقت نخليوه حتى ليله كامله باش كنضمنوا انه كيجمد مزيان، باش كتبقى لنا مرحله ديال الكلاصاج اللي هي ضروريه. يعني كلاصاج حتى هو واحد المرحله اللي خاصها تكون ضروريه، لانه هو يعني الفينيسيون ديال الحلوه. بالنسبه لطريقه الكلاصاج، اول حاجه غادي ندير داك السكر مع داك كاس ديال الماء، غادي نديرهم فوق البوطه يغلاو باش غادي نحصل على السيرو. صافي. كنديرو كيغلى حتى نحصل على السيرو، غادي نفزك داك لابوطه جيلاتين باش كتنفخ، و صافي بداك شويه ديال الماء باش كتنفخ، نخليها على جنب. هنا غناخذ واحد البول، غادي نغربل فيه داك الكاكاو، لان عندي ما مغربلش فيه كويرات. غادي نغربلو وغادي نزيد عليه ديك لا كريم فريش، وغنخلطهم مزيان. صافي. من بعد ما خلطتهم السيرو ديالي راه واجد، حتى كيبدا يدير داك هكا ديك الفقاعات هكا كبار. صافي. وكنطفي عليه، كنزيدو على الخليط وانا كنحرك باش ينسجم الخليط. كنزيد هكا شويه بشويه وانا كنحرك، هكا غير شويه بشويه نحركو مزيان باش ما يتكورش ليا داك. صافي. من بعد غادي نخلطو مزيان وغنردو للكاسرونه، غادي نزيد عليه داك الجيلاتين اللي كنت مفزكه مع داك الشوكولا اللي قطعت، وكنحركو حتى كيذوبو مزيان. وعاد داك الساعات كنحتفظ بيه كنخليه يبرد. الا بان لينا ان فيه يعني ما صافيش فيه شي حبيبات ولا، كنطحنوه واحد هكا غير شويه بالمكسور باش ما كيدخلش ليه الهواء بزاف. على هذا انا غربلت الكاكاو باش ما نلقاش هذا المشكل.
صافي هنايا بعد ما وجد كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي لامع وكيجي هنا راه باقي خفيف لانه باقي سخون. غنخليه حتى غادي يبرد، كتوصل الدرجه ديالو يعني اننا كنقدروا نقيسوها، كتكون حراره يعني نقدروا اننا نقيسوها. صافي غادي نخليه على جنب باش غادي نكلاصي به الحلوى. الحلوى بطبيعه الحال راه باتت في الثلاجه انني ما مزروباش بها. غادي نديمو ليها دابا باش غندير لها الكلاصاج. بالنسبه للجناب كيكونوا جامدين، يا اما كنديروا فوطه في الماء سخون كندوزوه على باش كيتحيد لنا الساقل بسهوله، يا اما كندوزو واحد الموس هكا في الجناب وكنحيدوه. انا خديت داك الورق المقوى نصغر باش نلقى كيفاش نديرو الكلاصاج. صافي دابا غادي نحيدو، كتحيد بسهوله باش غادي نقلب الكاطو ديالي. صافي دابا غادي نقلبو، غنحطو فوق شي طبسيل، غنحيدو داك السلوفان. صافي كنقادلو هكا جناب الا بان لي هكا شي شنيتفات خارجين، وغادي ناخذ واحد الطبسيل اللي يكون كبير اولا صينيه اللي تكون كبيره، اللي تكون كبر من الكاطو باش يبقى داك الكلاصاج مجموع فيها منين نكبو فوق الحلوى. كندير واحد السلافه هكا وكنحطو. غادي نخوي الكلاصاج دابا من الفوق. اول حاجه كنجرب واحد شويه د الكلاصاج باش كنتحكموا في الحراره ديالو باش ما تذوبلناش الحلوى. وصافي غنكبو دابا على الحلوى كامله وعلى الجناب، وغادي نخليه حتى كيقطر مزيان. كندير غير كوش واحد، كنخليه حتى كيقطر مزيان على الجناب وكلشي. كنحاول نميل داك الكاطو واحد شويه باش كيهبط داكشي اللي زايد. صافي الا بانوا لنا هكا شي فقاعات كنتقبوهم هكا بكيغطو باش كيحيدوا باش ما يخسروش لينا الكلاصاج. صافي انا نميل واحد شويه صافي باش كيهبط داك الزائد كله. وصافي كنخليه حتى كيقطر كما كتشوفوا راه كيبان لامع، كيبان داكشي هكا اللي في سميتو. هنا غادي نجيب واحد شويه ديال الفيرميسيل والشوكولا اللي غادي ندير معاها ساسيون في الذهبي ولا الملمع الذهبي. كندير معاها شويه وكنخلطو مزيان باش كتصبغ ليا ديك الفيرميسيل، وهي اللي غادي ندير في التحت ديال الكاطو. صافي كما كتشوفوا كيولي اللون ديالو ذهبي. غادي نجيب الكاطو غنحيدو من داك الطبسيل، كنحاول نقاد ليه دوك الجناب. وصافي كناخذ داك الفيرميسيل وكنبدا نقادو، كنحط غير داك الحافه التحتانيه كندور عليه كامل. صافي بعد ما كندور عليه كامل بالنسبه من الفوق كتزينوه باش ما بغيتو دوائر ديال الشوكولا، دوائر النوكا تقدروا ديروه باش ما بغيتو. المهم هاد الكاطو راه ديال واحد البنت صاحبتي بغاتني نصوبو ليها وقالت لك مازال غادي تكتب فيه شي حاجه، ما عرفتش شنو غادي تكتب حتى تجي واحد نشوف شنو غادي دير. المهم انا ندير ليه واحد الدوائر ديال النوكا مع واحد الدوائر ديال الشوكولا وصافي. كيكون مزيان بسيط بالنسبه المتزين، كيبقى كل واحد على حسب الذوق ديالو. وصافي هنا راني حطيته في الطبسيل اللي غادي نقدمو فيه. صافي غنردو للثلاجه نخليه حتى تجي مولاتو وداك الساعه تكلف هي بالباقي. وصافي هذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو. هي كتبت فيه داكشي اللي بغات ما عندي ما ندير لها، كتبت فيه داكشي اللي بغات. ومهم هذا هو الكاطو. غادي نوريكم من الداخل كيف جاو هكاك دوك الطبقات باينين كل طبقه بوحدها. نتمنى تجربوه وين اعجابكم. ما تنساوش دعموني بلي لايك وبلي كومونتير ديالكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.